ماما تخدم لي مطلوع وانا نبيعو. نطلب دراهم المطلوع باش نشري حوايج العيد، مازال ما شريتهمش. امين 7 سنين. بيت مطلوع. علاش تبيع المطلوع؟ نخدم على الدار باش نعاون دارنا. عندي نعجن في 2012 هكذاك، من 2012 انا عايشه بهذه مع الخبز هنا نعجنو قاعدين. الولاد كانوا يقراو يبيعوا، كبروا هذاك بقى صغير بقى يبيع له، قراو بيه خدموا بيه لحموا بيه روحتينا. سنة نقرا سنة ثانية ابتدائي، نقرا مليح ونجيب معدل 9. يقرا عنده الاختبارات تاعو ولا ما نخليش يبيع، نخليه مع قرايته، عنده الاختبار عنده الاخر يقرا، ما نخليش يبيع. كي يعود قاعد نخليه، كيما السبت الجمعة ما يقراش يبيع. ماما تغيظني parce que مداري ما نسلكوش، مداري تقعدي 3 7 صافي. نحب نعاون ماما. يقولوا ما نخدم ونحاميك ونكبر وان شاء الله ونولي نحاميك ونولي ايه ونجيب لك الدراهم ونبني لك وندير لك، قلت ان شاء الله غير تعيشوا. نحبه يقرا ونحب ربي يفرج علينا بسكنه نتهناو ان شاء الله. انا حاب كي نكبر ولي طبيب باش ما نخليش ماما تبيع المطلوع ونجيب لها دراهم باش تريح ماما باش ما تزيدش تبيع المطلوع.